عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فأنت أيها السائق أنت مسؤولا عن رعيتك، وليست الرعية التي في البيت اللي هي الزوجة والأم والابن والابنة والعائلة. الرعية هو اللي أعطاك رقبته وركب معاك من اللور بلا ما يعرفك، اللي ركب معاك وأمن لك على حياته ورقد في الكرسي وهو تعبان جاي من ال chantier تعبان. الرعية هذيك الأم المسكينة. يقتلوكم هذه، يجيبوا لك واحد في الاستوديو يزيد يقنعك بلي انت هو الغلط، والله يرحمكم مكتوب الله. يا كنا نقولوا ما تطلعوش 5 juillet، انتم السبه، انتم المتهورين ومتوا باش ما نحصلوها في حتى واحد مسؤول ولا شي حاجة موتا 5 juillet. هاي قد ودوك نقولوا لهم ما طلعوش في les bus. في البيس راه ماتوا 18، حصيله تاع 18 تاع 5 juillet ضربوهم 4 في 4 16، ويزيدوا زوج زاد عليهم. نقولوا لهم الناس ما تركبوش les bus. دوكا جميع قطاع فيه الاخر نقول لهم ما تروحوش ديروا ديك الحاجة، نغلقوها البلاد، ما يمشي واحد ما يطلع واحد ما يهبط. قال لك حنمد لهم 100 مليون. على كل حال كاين ناس تنسى ب 100 مليون. انا على بالي بهادشي، على بالي بلي نهضر ومن داك نقول روحي ندمت لي هضرت. باش شفت les vidéos تاع برلمانيين هضروا على هاد les bus هادوما، بيس ب 82 هو يمشي. هادو شافتهم العين، هاد les bus تاع 82 هما يمشيو. شكون السبه ما على بالناش. ما تقدرش تحاسب شوفير، ما تقدرش تحاسب شوفير، حاسب الفوقاني كامل اللي خلى الشوفير هذاك يمشي. هذا ما كان الشوفير هذاك خاطئ، الشوفير هذاك ما كانش خدمة. ما هذاك الشوفير ما دابيه تخدمو نتايا ça va هكذا. هذاك الشوفير ما دابيه انت تخدمو تضربو بشهريه تاع 8 ملايين، خاطش النقل فيه دراهم، تضربو بشهريه تاع 8 ملايين، ينوض صباح ربي ما ياكلش دبا، ينوض صباح ربي يلبس مليح، يلبس لبسه spéciale تاع الخدمة. روح تشوف هنا كاش يخدموا يا خو. هنا كامل يطلع يتشيكي كارطه ويركب داخل البيس يا خو. في الانجليز ال privé هو اللي حاكم transport، شوف كيفاش دايروا. في اسبانيا حاكمات الدولة، روح تشوف كيفاش دايروا. روح شوف بلدان البرتغال برك يا خو، من افقر البلدان في اوروبا، شوف ال transport تاعها كيفاش داير يا خو. تركب تشيكي كارطه تاعك وتلقى يقعدوا ال contrôle. كاين بيس بلاش شوفير، غير الشوفير. ما قدرناش نلحقوا لهاد ال niveau هذا كاع، ما قدرناش نلحقوا له. في كل arrêt كاين وين تشارجي كارطه تاعك، تطلع تشيكي كارطه وتركب. كي راه كاع جاب ابا كي راني يخدموا لاني تاع تحت شهداء عين بنيان وكدايا. اباك يا خاوتي تشوف البيت هذاك incroyable mais vrai شريكي. وزيد على من يجوز يا خو؟ يجوز على littoral تاع اسمه تاع Saint-Eugène، يمشي هكذا هكذا مع البحر هكذا. ما طاحتش بكار باش ماتوا عباد تما، ماتوا 30 بنادم. ما طاحتش باش plage abandonnée تاع Saint-Eugène. ما خرجش كار هكذا وقعدت تحبسها في السما كان تاع طيح. هاد الحوادث تعودنا عليهم يا خو، تعودنا عليهم. قالوا مكتوب الله، وجا شافهم الفلان بن فلان وعزاهم، وهذه هي مكتوب ربي. ماشي مكتوب ربي هذا العزاز، هذا ماشي مكتوب ربي، هذا تهاون، ومور التهاون هذاك صارت الموت. ما كان حتى حاجة مكتوب ربي هذا العفسة هذيك. خاطر كان نمشيو مكتوب ربي ما نحاسبوا حتى مسؤول. الحملة اللي جاتهم في فانوس، المعنى الحقيقي تاع مكتوب ربي، حمله كانوا قاعدين نصدم عليهم الماء ماتوا. قالوا له المسؤول لا لا، الدقيقة اللي كانت فيها الحملة انت كنت تقهوى مع مدامتك في واحد البلاصة الفلانية، حكمتك الكاميرا، ما بعث لهمش الانذارات في التليفونات باش يتهربوا ويتخباو. لو كان خدم خدمتك وبعث الانذارات في التليفونات في الوقت اللي كانت لازم تكون فيه الحملة، لو كانوا نقصوا الارواح، ما ماتوش 20، لو كانوا ماتوا 6، ماتوا 5. راك شايف عباد اللي كانوا في الكراجات يخرجوا باش ما يدخلهمش الماء، عباد اللي كانوا في les sous-sols يخرجوا باش ما يدخلهمش الماء، خاطر كانوا عندهم تليفونات. هذه هي المحاسبة، ماشي شي مكتوب من الله مقدر لازم نصبر. مكتوب الله كي تزيد يدك مقطعه ولا كي تصرع في هكذا direct لا لا، تاخذ كاع احتياطات، ما تقول لي مكتوب ربي. قاعد بيا انايا les bus ما عندكمش بيس، ما كاش بيس، ما كاش. ما قدرتوش تستوردوا حافلات ينقلوا الناس، ما تطلعوش الصطاد، انتم ماشي مربين، ما تركبوش البيس ثاني، هاي ماشي مشكل. دوك والله العظيم ما دوك نعيط لدارنا نقول لهم يا نسقسي عليهم قبل ما يطلعوا في البيس، نسقسي عليهم يا est-ce que كم ملاح ما كوش ملاح. سكنتونا الربح، حنا ماشي عايشين même pas تما.